ابو الاعور شبيه ضايج؟ كل ما مر عنده لو يطقني وراجي، لو يرزلني، لو يحاكيني. ها الاحول. شلون ما قلت لك لا تقول الاحول؟ اسمع حسين. شبيك ضايج؟ ما ضايج، بس اريد اتزوج، ابوي ما يقبل يزوجني، ما عندي فلوس. روح الكاظم، هو يزوجك. ومنين لك هذا مال الفقر؟ روح له وشوف. انت استاذ مالك حتى زوجني، فاضل يقول لي زوجك ببلاش. استاذ، ومنو قال لك انا بالرعايه الاجتماعية؟ هولي جاي زوجي ما ظلت علي بس الحوله. لقيت لك شغله. ابو جنة طلع حرف الزاء بال for you، اللي يلقى حرف زاء زواجه كامل عليه. والله. والشغله الثانية شني؟ اللي يشتري غوطه for you ويصور عليها ويقول اريد ادخل بالمسابقه ها مال حرف الزاء ويجيب 5 مليون مشاهده، يزوجونه. نصي، لا عليني لك شو تضحك علي؟ ها، والشغله الثالثة شني؟ طلع بيها 15 تاهو بكل محافظة تاهو، واللي يلقى اسمه ابو جنة يحصل تاهو، واللي يلقى اسم جنة شي يحصل؟ 17 رومات. عليني كتبن، يلا شوي يا اللي جا زوجة ظلت علي بس الحولان. هذا حسابنا الجديد، تابعوه وسووا العالم تشغل like يا صاحب. لا تنسون ال for you غير صح للاطفال، غير صح للحوامل والكبار، مرة واحدة ينشر. اريد نزوجك. ابو زني، نريد نتزوج.